السلام عليكم ورحمة الله، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير ترجونه. سوف نتكلم بمشيئة الله تعالى في عرضنا لهذا اليوم عن علاج مرض السعال الديكي. يعبر هذا المرض عن عدوى بكتيرية تصيب الشعب الهوائية والرئتين، تسبب حمى وسعال جاف ومستمر، مصحوب أيضا بترفع حروري وصعوبة في التنفس. ولعلاج ذلك يمكن استعمال نبات القريص المضاد للالتهابات والمطري والمنشط الدورة الدموية، ونبات اللبلوبلاب كملطف للجهاز التنفسي والمضاد للتهيجات الحادة فيه، وأيضا كطارد للإفرازات اللزجة. ونبات القرصعنة الغني بمادة الأكسجين والمطهرة أيضا للقصبات الهوائية. يستعمل هذا المركب على شكل منقوع، مرة صباحا على الريق ومرة مساء قبل الغروب، ولمدة 10 أيام متتالية. وشكرا لحسن استماعكم واهتمامكم.